بسم الله الرحمن الرحيم. هذا الفيديو مهدى إلى شهداء العبارة رحمهم الله وكتبهم الله في الشهداء إن شاء الله. راح أقدم لكم اليوم فيديو إن شاء الله شلون الموجه للي ما يعرفون يسبحون، شلون تنقذ حياتك أنت بحركات بسيطة. إذا أنت ما تعرف تسبح وغرقت شو تسوي؟ تغرق وتموت. لو تسوي حركات بسيطة ممكن إنه تنقذ حياتك. هسه اكو ناس راح تعلق تقول يابا كابتن واحنا الغرقان من يغرق يفكر بالحركات يفكر بالهذه. صحيح وياك اني، بس اذا تخلي هذا الفيديو ببالك وتتذكره، لانه اكو شيء اسمه الذاكره الاستيعابيه. اذا خليت هذا الفيديو ببالك وحفظته بدماغك، الله اعلم يجوز انت من غرقت سويته انقذت حياتك. زين صح ولا لا؟ راح نبدي اول شيء راح احكي لكم عن ترياق الغرق، اللي هو التمرين راح اسوي لكم اياه هسه. ترياق الغرق اللي هو علاج الغرق. راح اسوي لكم هسه احكي لكم عنه شويه، شيء بسيط، وراح اسوي لكم اياه بالمي بصوره عمليه. ترياق الغرق، اول شيء انت اذا ما تعرف تسبح وغرقت شو تسوي؟ ما اطلع ايدي برا المي نهائيا، لا تطلع ايدك برا المي. هاي اكبر غلط انه تسوي، انه اذا انت ما تعرف تسبح وغرقت ابد لا تطلع ايدك برا المي، ايدك خليها جوا المي دائما، جوا المي. زين، وراسك وين؟ راسك تباوع فوق على السماء، لا تسوي راسك. السر وين؟ السر بالراس. اذا رجعت راسك بهالطريقه وباوعت فوق ما راح تغرق نهائيا. وايدك ما تطلعها، ايدك تحركها جوا المي فقط. زين، ورجلك تحركها مثل البايسكل، كانما دا اسوق بايسكل او تدفع بيها برجليك. وراسك اهم شيء راسك ما تباوع وما تطلع هيك. راح اسوي لكم هسه التمرين بصوره عمليه، يلا وياي. طبعا تقرب علي. طبعا مثل ما قلت لكم الغرقان شو يسوي دائما؟ الغرقان هيك يسوي. فالغرقان هو دا يغرق نفسه، هو دا يغرق نفسه. بينما انت ترياق الغرق يعني بهذا التمرين لا تطلع ايدك برا المي، وراسك وين؟ راسك فوق. هسه اني ما راح احرك كل شيء، مجرد راسي فوق بس اكون في حاله سكون، باوع بدون ما احرك كل شيء. اذا وياها حركه بسيطه، حتى لو تحرك قوي. ها هي فقط، بكل بساطه. اذا سويت هاي الحركه ممكن تنقذ حياتك، ممكن تاجل يعني شيء لا سمح الله الله كاتبه عليك، اللي هو الموت. الموت حق علينا كليتنا، بس اكو شغلات تنقذ حياتك يعني. فاتمنى انه تكون افاديت بهذا الفيديو. وانا ما راح اذكر اسمي ولا راح اذكر المكان اللي بيه، حتى لا احد يقول هذا دعايه او شيء. الله شاهد، هذا الفيديو هو للثواب والاجر. ادعوا لي بيه واقروا الفاتحه على شهداء العباره. شكرا جزيلا.